سهله جدا وتفكرنا بذكريات حلوه قوي. طبعا اوعوا تفرطوا فيها، شغلوها للبسكوت وهتديكوا نتيجه روعه. بعد طبعا ما رصيته في الصاجات زي ما شفتوا، سويته كده بالسكينه، تقدري بقى تتحكمي في المقاس سواء طويل قصير، اي حته زياده كده تسويها بالسكينه. وبعد كده دخلته الفرن على درجه حراره 180، طبعا مسخن مسبقا لمده 10 دقائق، وبيستوي معاكم بسرعه جدا. يعني بياخد في الفرن من 10 دقائق لربع ساعه. ما بنشغلش الشوايه خالص يا جماعه، لان البسكوت بيلسع بسرعه جدا، لازم تراقبيه في الفرن كويس قوي وتطلعيه على طول باللون الحلو اللي انتوا شايفينه ده. ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ جربوا كده الطريقة دي، هتعجبكم جدا. واتمنى ان انتوا تعملوه على طول، يعني سواء في العيد او غير العيد، احنا البسكوت ده على طول بنحتاج له، على طول بنحبه جنب الشاي. اتمنى ان الطريقة تكون عجبتكم، وهستنى رأيكم في التعليقات. باي باي.